السلام عليكم، مساء الخير عليكم كاملين اصدقاء متابعين المشاهدين ديال قناه اليوتيوب. معكم عصام، تحيه طيبه لكم وتحيه طيبه لجميع المشاهدين ومشاهدات القناه على اليوتيوب. فكنعتذر للجميع على الفيديو لانه جا متاخر ونظرا لبعض الظروف اللي كانت البارح اللي ما سمحاش لي انني ندير الفيديو هادشي اللي كان. دونك كوميم غادي نشارك معكم هذا الفيديو هذا، ما خدمتش يعني كانت 100% مي هادشي اللي كاين، فكنتمنى اننا نعوضها لكم في كانتيات الجايه. دونك كنتمنى الجميع دوام الصحه والعافيه وتكونوا مرتاحين البال وتكونوا في امان الله. اذا نهار الخميس تيرسي كوارتي كانتي بلوس ديالنا غادي يكون في البودغوم ديال باري لونشون رينيو اون سيزيام كورس ديال البروغرام. ديبار غادي يكون مع 7:15 دقيقه، اونديكاب ديفيزي بروميير ابروف، وغادي يكون معنا غير لي فيميل بوحدهم في هذا الكانتي، ولا ريفيرونس ديال هذا الكانتي غادي تكون هي زائد 20. فغادي نجريو في 1850 متر ديال لا غون بيس ديال باري لونشون، وتيران غادي يكون 3.3 بون سوبل. دونك هذا هو الديكور، هذه المعطيات الاوليه بالنسبه للكانتي بلوس ديالنا في الباري لونشون سيزيام كورس. ديبار مع 7:15 دقيقه. نبغي نذكر على ان الرقم 12 غراس بيغيرا نو باردون. اذا نبداو هذا الاناليز مع الرقم 1 جيلينكا، هذا الفيميل ديال 5 سنين، فيميلا اللي شفناه في الكانتي بلوس ديال 21/4 اللي كانت في هذا لي بودغوم وفي هذا الباركور هذا ديال باغي لونشو، وكانت مع لي مال فغدا ولا عفوا اليوم، فغادي تستافد من ان كورس اللي غادي يكونوا غير لي فيميل بوحدهم، غادي تستافد من لا دغيف ولا من لا مون ديال تيو باشلو. مي فالور 41 ما عرفتش انا واش باقا كتخلي لها ان شونس ولا لا، لان شفناها بعد ما ربحات لنا في البيس اونسابل في بغي، فطلعت لافالور ديال 41. غادي نعطيها دوزيام شونس، مي ردوا البال اونكاجمون كتبان ليا مزيانه، غادي دير امتي تغونطخي من شهر 4 ما جراتش، ولكن راه غادي تجري غير مع اللي فهمي بوحدهم. غادي نغامر ونعطي دوزيام شونس جيلينكا رقم 1. لا ديرنيير لين دروات اين رون ويزرز افيك كوسماس دون سيت اور اكومباني بار سالدورو اف دانسور بروغريسون دوور نورفيجان سور كي ايت ايغالمون لا افيك زلوريات كي فيان دوور اين رون ويزرز كي ال ميور افيك كوسماس ا سون اكستيريور اكومباني بار اف دانسور كي سو رابروش انكور اين رون ويزرز كوسماس كي فيان دوزيام اين رون ويزرز دوفان كوسماس كي ايت ان دوزيام بوزيسيون اين رون ويزرز افيك كوسماس او انكور اي باري كي تيرمين تري فور اين رون ويزرز كوسماس اي دوزيام اي باري اي تروازيام دوفان اف دانسور اي ال مانيفيكو. رقم جوج كيمينا، هاد لافيميل ديال 4 سنين، فيميلا اللي شفناها خدت لنا ان دوزيام بلاس في واحد الكانتي اللي كان في الفونتين بلو في 12/4، ان دوزيام بلاس اللي كانت مزيانه مع كريستوف سوميو، ولكن مؤخرا في الباغي لونشو في 1600 ما دارش لا كورس ديالها. فاليوم غادي تستافد مره اخرى من كريستوف سوميو اللي كيجري معها دي كورس مزيانين بيان بلاسي في لا كورد واحد اللي ممكن يكون عندهم الدور ديالهم لي كورد في هاد الباركور هذا. غادي نعطيها حتى هي دوزيام شونس، ما عجبتنيش لاكورس ديال 16/6، ما عرفتش علاش داكشي، علاش غادي نغامر ونعطيها دوزيام شونس. En troisième position, Miami Vox qui est quatrième et qui est décalé maintenant par Christophe Soumillon à 400 mètres du poteau. Harper, Olivier Pellier qui a toujours l'avantage avec Simon King qui vient maintenant l'attaquer. Miami Vox qui vient également en troisième position. Luponero est quatrième avec plus loin Memory Dream. Harper pour la victoire à 200 mètres du but. Miami Vox maintenant qui accélère, qui vient maintenant l'attaquer. Miami Vox, Harper pour la victoire à 100 mètres du but. Harper qui répare face à Miami Vox. Miami Vox dans un dernier coup de main et Miami Vox va s'imposer. Deuxième place pour Harper, la troisième place est pour Simon King Glass. رقم 3 بينك انتليكتويال، هاد لافاميل ديال 4 سنين واول بارتون ديال جون بيير غوفان. هاد لافاميل هادي اللي تاهي ريغولييغ ملي بدات لاكاريير ديالها وهي كدير تقريبا كاع لي كورس وديما كتسالي يعني مع 7 الاولين. فهاد لافاميل هادي غادي دير البيدي ديالها في لي كانتي، غادي دير البيدي ديالها في الباغي لونشو، غادي نعطيها دوزيام شونس ونبغي نشوف البيدي ديالها في لي كانتي ب 38 دفالور. دونك دوزيام شونس فينيغ تخي فور ماتنون ليكستيريور كي با تونتي دفونيغ فار شير Raven Spirit qui a toujours le meilleur. Raven Spirit à 150 mètres du but avec également Pedro Zebes, le numéro 4 qui termine bien. Raven Spirit qui a toujours le meilleur aux abords du poteau. Raven Spirit va s'imposer. Le numéro 10, Kenzal sera deuxième. La troisième place est pointue peut-être pour Noblamber, le numéro 11. A voir tout de même avec le numéro 4 qui était à son extérieur en tous les cas. Le succès il est net, il est à l'apanage du numéro 7, Raven Spirit.
رقم الرابعة هود وين كير هاد لافامال ديال الأربع سنين فامال اللي جاينا بدات في الإنجليز لاكاغيغ ديالها في دونكاستر في 2020 دونك إن فامال اللي غادا دير البداية ديالها في تايا في لي كانتي غادا دير البداية ديالها في هاد لاكاتيغوري غادي بثمانية وثلاثين دفالور دونك علامة استفهام بالنسبة لهاد لافالور هادي مي كنظن على أنها ممكن أنها ما تكونش كورسة صعيبة مادام أنها غادا تجري غير مع لي فامال لا ديغنيغ كورس في نونت ممكن نونت ما تأدابتاتش معها جرات مع خيل اللي عندهم دي فالور كبيره ميت برانسيب برانس ايغل نورد است خيل اللي كنعرفهم في هاد الكاتيغوري ديال لي زونديكاب دونك غادي نحطها في الخلا ديال اونكا دو نو باغتور رقم 4 Odd Winker, deuxième chance en cas de n'importe. Eagle qui va être lancé par Hugo Lebouc après avoir une très bonne course. Principe qui vient à l'extérieur tout en dehors. Avril au manoir, phase finale. Bryce Eagle, le favori qui tente de prendre l'avantage côté corps nord-esté qui se relance. Et Principe également qui lutte pour la victoire. Bryce Eagle face à Principe. Principe devant Bryce Eagle. Principe qui va s'imposer devant Bryce Eagle. Nord-esté prend la troisième place, la quatrième pour le numéro 7, Odd Winker. Pour résumer les propos d'avant-course, il s'adapte au parcours. Je peux gagner cette course et il l'a gagné. Il y a une belle passe d'armes. رقم خمسة غاليفا هاد لافامال ديال الأربع سنين لونترينمون ديال نيكولا كليمون فامال اللي شفناها ربحات الكانتي بلوس ديالها في ليبودروم ديال فونتين بلو في شهر أربعة ب 33 دفالور فلوجيك تبيناليزات وطلعات ل 37 دونك فامال اللي كنظن أنها أون فورم 37 كتخلي لها دي شونس بوغ أن كاتخيام سانكيام بلاس علاش لا وخا البداية ديالها في الباغي لونشون غادي نعطيها بخوميييغ شونس Avec le Wildwood encore, l'apparence au centre et Amazonie dans son dos. Sundoro qui accélère encore et qui semble prendre un léger avantage sur Dolia en troisième position. Golden Gold, voilà que Wildwood maintenant a trouvé sa cadence en dehors. L'apparence essaie de se relancer un peu. Sundoro a le meilleur. Lingering Dream qui lutte avec Dolia et Wildwood. L'apparence a élaboré Alice ensuite. Mais Sundoro va s'imposer aujourd'hui. La deuxième place est très disputée. 4 de front à la photographie. Le 4, l'apparence. Le 7, a élaboré Alice. Le 1, Dolia. Ou encore le numéro 13, Wildwood. رقم 6 فايونا فمال ديال 4 سنين فمال اللي مجريه 3 ديال اللي كانت في لا كارير ديالها فجوج الاولين ما دازوش مزيان لا ديال فونتين بلو لا ديال كومبيان في شهر 5 مي بعد ما نقصوا لها لي زونديكابور فلقات لو جوغ ديالها خدات لا 4 بلاص في الكاتي ديال 5 لو في 1-6 غادا دير حتى هي البدايه ديالها في لي بودروم ديال لونشون بهاد لا فالور ديال 37 مي كنظن على انها حتى هي بيان بلاصي بلا كورد ويت غادي نطوطي بروميير شونس فايونا الرقم 6 ainsi que le numéro 1 Sweet Victory accompagné par le numéro 13 Cœur d'Avier avec le numéro 16 Azaman alors que le numéro 9 Cristalina rentre dans le rang pendant que Rue des Irlandais est lancé complètement à l'extérieur Rue des Irlandais de mieux en mieux avec Mexican Dream mais surtout avec le numéro 1 Sweet Victory Sweet Victory qui vient à l'intérieur Mexican Dream qui lui répond Mexican Dream avec Sweet Victory pour la victoire Sweet Victory avec Mexican Dream Sweet Victory Mexican Dream Sweet Victory devant Mexican Dream la troisième place pour le numéro 5 رقم 7 بيوتيفول اسبان فامال ديال 4 سنين لونتخيل موديل اريك ليبو ولا موديل ميغيل بيرتو دونك هاد لا فامال هادي اللي يعني ملي بدا العام ما كنشوفوها ما كديرش ديما لي كورس ديالها ثلاثه ديال اللي كانت جوج ديال المرات سالات نون بلاسي ومره سالات لينا في لاريفي وكانت في الكانتي ديال لي بودغوم ديال الكومبيان في تسعود خمسة فكيبان من ناحية لافالور انها يعني كتبقى عندها ان شونس ولكن خاصها هي اللي تقرر وخاصها هي اللي ديسيدي دير لا كورس ديالها غادي نعطيها دوزيام شونس مادام انها ما كديرش ديما لي كورس ديالها فكانتي كومبليكي شويه كانتي اللي ممكن يكون صعيب غادي نعطيها دوزيام شونس بيوتي في الاسبان رقم 7 كوتي كورد مكسيكان دريم ainsi que le numéro 1 سويت فيكتوري accompagné par le numéro 13 cœur d'avier avec le numéro 16 azaman alors que le numéro 9 cristalina rentre dans le rang pendant que rue des irlandais est lancé complètement à l'extérieur rue des irlandais de mieux en mieux avec mexican dream mais surtout avec le numéro 1 sweet victory qui vient à l'intérieur Mexican Dream qui lui répond Mexican Dream avec Sweet Victory pour la victoire Sweet Victory avec Mexican Dream Sweet Victory Mexican Dream Sweet Victory devant Mexican Dream la troisième place إذن غادي ندوزو للرقم 8 نوتنغهام فمال ديال 4 سنين لونترينمون ديال الالماني هانس البرغ بلوم ولا مون ديال انتوني كراستيوس هاد لافامال هادي اللي تا هي شفناها كتاخد دي بلاص في لي كانتي ب 36 دفالور وشفناها استافدت من لافورم ديالها بعد ما ربحات لينا في لي بودروم ديال كروزي لاغوش ب 22/5 كانت ان كورسا كونديسيون فلحسن الحظ انها ربحات لافورم وبقات في نفس لافالور ديالها فتا هي كتبان ليا ان فامال اللي بيان بلاصي بهاد لافالور هادي لاكورد مزيانه
غادي نطونتي بروميير شونس نحطها في لا تيت ديال السيليكسيون ديالي نوتنغهام رقم 8 اللي سبق لها خدت ان بلاس في واحد ليستيد كاندون في البودروم ديال دورتموند في المانيا في 2020 بروميير شونس Dire strict. Donc, on est maintenant à 300 mètres du poteau avec le numéro 4, Mike Okoum, qui a accéléré très sèchement, mais revient maintenant avec le numéro 2, Nottingham, qui termine de plus en plus fort en compagnie du numéro 6, Kings of Leon. Les concurrents sont maintenant aux abords du poteau avec le numéro 2, Nottingham, qui a peut-être arraché la victoire, même si on résiste côté corde aux abords du poteau. C'est Nottingham qui, semble-t-il, l'a emporté au dépens du numéro 4, Mike Okoum. La troisième place pour le numéro 6, Kings of Leon, et la quatrième pour l'As, Blackbird Fly. رقم 9 غول فيل هاد لافيميل ديال 5 سنين فيميلا اللي كانت مقفله كومبيتيسيون من شهر 11 وشفنا لا كونتري ديالها في الباغي لونشون في شهر 5 دونك ان فيميل اللي كيبان على انها مازال غادي تحتاج دي كورس باش ترجع لا فورم ديالها غادي نبغيو نشوفو مره اخرى كيفاش غادي تجري مع لونترينور جديد ديالها اللي هو ايدي غربي اللي غادي يكون هو لونترينور جديد ديالها فهادشي كامل غادي يخليني نعطيها دوزيام شونس واخا انها سبق لها خدت ان بلاس فواحد الكانتي في الباغي لونشون في شهر 10 ديال 2020 مي نبغي نشوف يعني لا دوزيام كورس ديالها ابري رونترين نبغي نشوفها مع هاد لونترينور دوزيام شونس Encore 400 mètres de but, et eh bien c'est Lozada qui a le meilleur. L'indomptable est dans son sillage. Christophe Soumillon cherche l'ouverture. Créative, le numéro 6 est lancé à son tour. Mais Lozada repart de plus belle devant l'indomptable qui est maintenant sorti de son sillage et qui passe à l'attaque à l'extérieur. Deux concurrentes finissent fort. Avellaneda et puis également Cristaina qui n'a pas eu toutes ses aises. Avellaneda, le numéro 11, de plus en plus fort qui fond maintenant sur ses adversaires. L'indomptable se défend bien. Mais Ronan Thomas semble avoir la course à sa merci avec Avellaneda, le numéro 11, qui va s'imposer très facilement. Aujourd'hui, l'indomptable 5 et 2e devant le 7 Cristalina, le 8 Full Flow, probablement 4e. Elle ouvre son palmarès de brillante façon. رقم 10 سباركليا في ملا ديال 4 سنين لا كازاك الفيرتمر و لونترينمون كلاسيك ديال كارلوس لافون بارياس ولا مونت كلاسيك في طبيعه الحال ديال ماكسيم غيون في ملا اللي شفناها يعني العام اللي فات في ليلين دروات كتاخذ دي بلاس في ديكانتي هذا العام نقدو نقولوا لانها كترجع لا فورم ديالها شويه بشويه سيزيام مؤخرا في الكانتي ديال الفونتين بلو اللي كان في شهر 4 دونك ام بتيت رونتري احتمال كبير على ان لونطوراج ديالها فيزا هاد لا كورس هادي مع لي فيميل باش تربح ما متاكدش انها ممكن تربح مي كيبان ليا اون بلاص 4ام 5ام كتبان ليا فالابل مع الرقم 10 سباركيا بروميير شونس اي كومبليتمون ليكستيريور ايغالمون سي بينغو كي تانت دو فينير افيك كريستيان ديمورو 450 متر ا باركورير ماتنون اشتانا كي ان بلين بيس كي لوت ماتنون افيك extérieur qui est côté corde et Khalifa également qui est lancé maintenant par Thomas Trulli Kimina également qui apparaît avec Christophe Soumillon Khalifa maintenant qui vient de plus en plus fort avec Kimina qui est en deuxième position troisième place pour Ashtana avec extérieur côté corde mais Khalifa maintenant qui a fait la différence avec Kimina Nottingham également qui est là pour les places et complètement à l'extérieur Pingo et c'est Khalifa qui va s'imposer Thomas Trulli dans ce quintet la deuxième place pour Kimina la troisième place sans doute pour le numéro 12 Pingo à voir ensuite avec Nottingham et le numéro 10 رقم 11 ديفا دانسن هاد لا فاميل ديال 5 سنين فاميل اللي اون بلان فورم لونطرينمون ديال ريشار شوتار فاميل تا هي اللي كدير كاع لي كورس ديالها لقات لو جوغ ديالها وربحات لينا الاونديكاب ديالها في ليون باريلي في شهر 6 دونك تا هي تبيناليزات وتزاد على 2 كيلو ونص ودازت من 32 ونص ل 35 دونك فاميل اللي غادي نعطيها بروميير شونس لا فورم مزيانه 35 فالور كتبان ليا ممكن تخلي لها لا شونس ديالها كورد 7 غادي نعطيها بروميير شونس وكنظن انها parmi les meilleures chances ديال Richard Chotard première chance encore plus à l'extérieur Diva Ludancing qui est là en pleine piste Willem Sway avec Killhead qui tente de venir avec Benekiar et côté corde c'est Will of Chance mais Diva Ludancing maintenant qui a pris le meilleur sur Dufour à son extérieur Diva Ludancing maintenant face à Killhead qui vient à son intérieur Dufour qui est là qui tente de se relancer Diva Ludancing maintenant pour la victoire avec Killhead devant Dufour Diva Ludancing qui va aller s'imposer le 7 dans cette épreuve avec la montre des Diardou en deuxième place pour Killhead à 3 إذا غادي ندوزو للرقم 13 لاهوت إيزل بعد من الرقم 12 ديكلانا نون باغتون دونك هاد الفاميل ديال 4 سنين دوزيام باغتون ديال جون بيير غوفان أو لامون ديال ماري فيلون دونك هاد الفاميل هادي كانت مقفلة كومبيتيسيون من شهر 9 دارت لا غونتخي ديالها في ليون باغيلي في شهر 5 وخدت لينا إن دوزيام بلاس ف مادام ان بيير غوفان دار ديبلاسمون فجاب معاه حتى هو هاد لا فاميل هادي باش دير البدايه ديالها في ليكانتي والبدايه ديالها في باري لونشون لا دوزيام بلاس
واخرا كانت ورا اكستيريور اللي سبق لنا شفناه في الكانتي ديال شهر 4 في الفونتين بلو الكانت اللي شفنا فيه واحد المجموعه ديال الخيل معنا وتكلاسا نون بلاسي ب 38 دفالور. فعلى قبل هاد لا كورس هادي وعلى قبل لا كورد كانز غنطونتي دوزيام شونس. Daniela vient à la quatrième position devant Kadnikov, alors que Casala a semble-t-il pas mal de gaz là au centre du peloton, mais pour le moment ne trouve pas l'ouverture. Extérieur vient tout en dehors en compagnie de Kadnikov. Stepside Bale est toujours en dernière position. Ça va se jouer serré dans cette épreuve extérieure qui s'allonge bien en pleine piste et qui vient assez facilement d'ailleurs prendre le meilleur. Les attentistes finalement qui regagnent pas mal de terrain puisque Stepside Bale termine également de belle manière. Mais Lautil a trouvé les ressources nécessaires pour repartir côté corde. Extérieur Lautil aux abords du poteau. Extérieur Célestine Bouvier sur le poteau. De peu mais sûrement la deuxième. رقم 14 استرولوجيا في ملا ديال 6 سنين لوطريمو ديال كارلوس وولدو يان لغنير. دونك هاد لا فاميل هادي اللي كتعرف تقرا وكتعرف تكتب في اللي كانت 17 اللي كانت ديجا في لا كارير ديالها منهم 6 ديال لي بلاس. فكانت موقفه لا كومبيتيسيون من شهر 1 حتى لشهر 6. شفنا لا رونتري ديالها في الباغيلون شوف 12/6 اللي بان على انها كانت محتاجه لديك لا رونتري. غادي نعطيها بروميير شونس فاميل اللي كتبان ليا بهاد لا فالور هادي بيان بلاسي فاميل اللي إلا كانت اون فورم وإلا رجعت كاع لي مويان ديالها فباقا عندها لا شونس ديالها. غادي نعطيها بروميير شونس استرولوجيا الرقم 14. Encore Astrologia, Lamento tentant de repartir maintenant devant Villaro avec le 9 Centurin suivi par Dreams, par By the Way, alors que The Charmer a maintenant trouvé l'ouverture à la corde et est lancé par Stéphane Pasquier. Lamento tentant de repartir avec The Charmer, avec Centurin accompagné par Villaro, avec le numéro 4 Half Dancer également qui maintenant a plongé à l'intérieur. The Charmer avec Lamento pour la victoire, Lamento, The Charmer qui repart, The Charmer qui va triompher, Lamento est deuxième, Ronaldo est troisième, Hooking termine très fort, Prince de Cerise. رقم 15 غوفيان فاميلا ديال 5 سنين ودوزيام بارتون ديال ريشار شوتار. دونك هاد لا فاميلا هادي اللي تا هي شفناها في لي زونديكاب ربحات لنا جوج ديال لي زونديكاب. الاول كان في الفونتين بلو في شهر 4 ب 28 دفالور وعاودت ربحات لنا واحد في الكومبيان في شهر 5 ب 30. فلوجيك شفنا لا فالور ديالها طلعت على جوج ديال المرات ووصلت ل 33 اونص. 33 جرات بها الكانتي ديال 1/6 في 5 كلو وتكلاسات لنا نون بلاسي مع ميغيل بارسلونا. مشات ملعوبه ذاك النهار ما دارتش لا كورس ديالها غد واليوم عفوا راه بيان بلاسي بلا كورد 4 في الباط طابلو. عن غامر مره اخرى ونعطي دوزيام شونس كيف ما شفتوني غامرت بزاف في هذا الكانتي هذا لانه كانتي كيبان لي شخصيا انه صعيب شويه وممكن نشوفوا دي بتي سوربريز فهاد الكانتي. دونك دوزيام شونس. Elles sont maintenant dans la dernière ligne droite. Bellara côté corde, Mexican Dream ainsi que le numéro 1 Sweet Victory accompagné par le numéro 13 Cœur d'Avier avec le numéro 16 Azaman alors que le numéro 9 Cristalina rentre dans le rang pendant que Rue des Irlandais est lancé complètement à l'extérieur. Rue des Irlandais de mieux en mieux avec Mexican Dream mais surtout avec le numéro 1 Sweet Victory. Sweet Victory qui vient à l'intérieur, Mexican Dream qui lui répond. Mexican Dream avec Sweet Victory pour la victoire. Sweet Victory avec Mexican Dream, Sweet Victory, Mexican Dream. اذا نكملوا مع رقم 16 ماني. هاد لا فيميل ديال 5 ديال لونترينمون ديال ماتيو بوتان فيميل اللي تا هي اون بلان فور ربحت لنا جوج ديال لي كورس مؤخرا في الاونجي وفي البودروم ديال الشونتيي. كنظن ان لا فورم ديالها ممكن تساعدها في الباط طابلو علاش لا يوم تي سوربريز مع رقم 16 ماني فيميل اللي تا هي سبق لها خدت لنا ان بلاس في واحد الكانتي يعني في 2020 في الكلير فونتين دو فيل. مادام لا فورم كاينه غادي نطونتي بروميير شوز واخا ماشي لا سيرونس اتوريز كيل كورز لا كورد 14 كوميم غنطونتي بروميير شوز بوغ ان سوربريز مع رقم 16. En quatrième position et vient devant le numéro 12 Morcotte, le 2 Giovanni Dal Ponte, Noce d'Argent est lancé à l'extérieur, le 13 Chief Mambo également tente de réagir. Palmiro se relançant devant Green Curry avec Tag, avec Mann qui est lancé en pleine piste, Chief Mambo qui revient des derniers rangs ainsi que Noce d'Argent qui refait du terrain. Palmiro avec Mann de mieux en mieux à son extérieur. Mann qui vient maintenant prendre l'avantage à Palmiro devant Chief Mambo ou encore Noce d'Argent. Et c'est Mann à la fin qui va venir s'imposer devant Palmiro.
إذن أصدقاء متابعين المشاهدين ديال القناة يوتيوب الأناليز ديال الكانتي راه سهلات فيديو جمع الطل، مي هادشي اللي كاين خصكم تعرفوا أن بعض المرات كنضحيو بوقتنا وكنضحيو بمجموعة ديال الحوايج باش أننا نديرو لكم هاد الفيديو هذا. فكنتمناو من الجميع بون شونس، الناس اللي ممكن تلعب الكانتي ولا لعبات الكانتي، فمهم حنا بارطاجينا معكم لو جو ديالنا واخا متعطل، هادشي اللي كاين. بون شونس وتحية للجميع، والناس اللي ما جاوبتهمش في التليفون فكيف ما قلت لكم كنت مشغول وكانوا يعني واحد الأصدقاء وداديين بهذا المعنى هذا، تلاقيت معهم دونك ضيعنا بزاف ديال الوقت مع الجمهور ديال الوداد. وتحياتي للجميع، وتحياتي للجميع الجماهير ديال جميع الانديه المغربيه. كان معكم عصام، السلام عليكم، نتلاقاو في اناليز واحده اخرى في الباغي 25 علاش لا. السلام عليكم، باي باي.